29 نوفمبر 2013 أمام مقر البرلمان للمحاميات والمحامين المغاربة بدعوى من هيئات المحامين بالمغرب وبالتنسيق مع كافة الإطارات الشبابية والنسائية للمحامين الشباب والمحاميات المغربيات. هذه الوقفة التي تعتبر وقفة تاريخية لأنه أول وقفة من نوعها التي يخرج المحامي بدلته للاحتجاج على وضعه المهني المترضي وللاحتجاج على الميثاق ما يسمى بميثاق العدالة. في الوقت الذي كنا ننتظر فيه من هذا الميثاق أن يتمخض عن المناظرة الوطنية التي كان من المقرر انعقادها في مارس، نفاجأ على أن هذه المناظرة تم إلغاؤها بقدرة قادر من طرف وزارة العدل أو من يهندس لوزارة العدل. وبالتالي مهندس الميثاق لما تطرق في التوصيات المتعلقة بمهنة المحاماة لم يربط ما بين مسألة تخليق المحاماة، ولم يأتي أولا بعبارات صريحة، لأن لما نتكلم عن تخليق المحاماة أو تخليق القضاء أو تخليق أي منظومة من المنظومات يجب أن نكون صرحاء ونتكلم عن الفساد وعن الرشوة الذي ينخر جسم العدالة برمته. فمهندس الميثاق لما ربط مسألة التخليق ربطها بالتأديب مستبعدا البعد الاجتماعي للمحامي، مستبعدا البعد الحقوقي للمحامي، بمعنى أن مهندس الميثاق بعيد كل البعد عن مهنة المحاماة. لما نقول على أنه استبعد البعد الاجتماعي لم يتطرق لوضعية المحامي الاجتماعية وتحسين وضعيته، لم يتطرق لمسألة التقاعد، المحامي لا يتوفر على تقاعد، لم يتطرق لمسألة التغطية الصحية، المحامي لا يتوفر على التغطية الصحية، لم يتطرق في توصيته لإشكال الضرائب، وهذا ليس تهربا من الضرائب ولكن الضرائب العادلة، الضرائب التي تساوي بين المواطنين وتراعي خصوصية مهنة المحاماة. المهندس الميثاق قلص من مجال عمل المحامي. لما نقلص من مجال عمل المحامي أولا فيه مضرة للمحامي، وثانيا كذلك فيه مضرة للمواطن، لأن كم من مواطن خسر الدعوة من ناحية الشكل ومن ناحية المصدرية. في الوقت الذي كنا نصب فيه إلى توسيع مجال عمل المحامي، نأخذ مثال من تونس الشقيقة التي وسعت مجال المحامي بكثير. نجد على أن حاليا توجد مشاريع قوانين خطيرة تمر في البرلمان وفي غفلة يمكن أن نقول في جنح الظلام في الوقت الذي نتكلم فيه عن إصلاح منظومة العدالة. هذا باختصار إذا تطرقنا للوضع الاجتماعي. من المنظور الحقوقي أولا لم يتطرق مهندس الميثاق لحصانة الدفاع أو حصانة المحامي، لأن لما نتكلم عن حصانة الدفاع أو حصانة المحامي في الحقيقة هي ليست حصانة للمحامي في حد ذاته، بل هي حصانة لذلك المواطن الذي يدافع فيه عليه المحامي، لأنه كم من محامي اعتقل بمجرد أنه كان يدافع دفاعا حقوقيا عن موكله، وهذا وقع في عدة محاكمات سياسية. مثال اعتقال الأستاذ عبد الله الزيدي عندما كان يدافع عن المناضل موحى في أحد تطوان، وهذا ملف مشهور، هذا مثال من الأمثلة. لو كانت هناك حصانة للدفاع إذا ليست حصانة للأستاذ الزيدي مثلا، بل حصانة كذلك لموكله وهو المناضل السياسي موحى، بحيث
بحيث على أنه المحامي لما يحس أنه لا يتمتع بهذه الحصانة يضع خطوطا حمراء على مرافعته، بحيث لا ينطلق بكل حرية وبكل استقلالية، لأن الميثاق جاء ومس باستقلالية المهنة ديال المحاماة، جاء ليضرب المهنة في الصميم. في البعد الحقوقي دائما كذلك الميثاق لم يتطرق في تطرقه للمحاكمة العادلة، لم يأتي بتوصية أنه ضرورة، وهذه توصيات لجمعية هيئة المحامين بالمغرب تخرج بها منذ عام 1962، ضرورة حضور المحامي كما في الدول الديمقراطية، ضرورة حضور المحامي بمجرد إلقاء القبض على المشتبه فيه أو فتح تحقيق معه من طرف الضابطة القضائية، وضرورة كذلك حضور محامي أثناء توقيع المحضر حتى تكون هناك ضمانة حقيقية فيها من جهة توسيع عمل المحامي، فيها من جهة ثانية الضمانة للمحاكمة العادلة، ما عليهم على أن المحاضر حجة إلى أن تثبت العكس. ما دامت أنه حجة لماذا الخوف من حضور المحامي؟ إذن شروط المحاكمة العادلة وفقا للمعايير الدولية، وفقا للمواثيق الدولية، وفقا حتى للديانات السماوية، ضروري ما تكون هناك شروط المحاكمة العادلة وضمان والضمانات الكافية. لا أقول المتهم، أقول المشتبه فيه. لكن يطرح سؤال كذلك من الناحية الحقوقية، ليس هناك التكافؤ في ولوج العدالة، بحيث أن العدالة في المغرب الولوج إليها على أنها موفرة للغني فقط أو لليسير أو للميسر، بمعنى المعسر أو الفقير ما عندوش ضرورة توليج العدالة، لأن لما تلج العدالة ينبغي مصاريف الدعوة، مصاريف المحامي. إذا من سيؤدي هذه المصاريف؟ ينبغي أن تؤديها الدولة في إطار ما يسمى بالمساعدة القضائية. إذا الدولة تتحمل مسؤولية المواطن ليليج إلى العدالة، الدولة لا تتحمل هذه المسؤولية إطلاقا. من يقوم حاليا بهذه المساعدة القضائية؟ والاستثناء الوحيد في العالم هو المحامي، يؤديها بالمجان، يؤدي هذه المساعدة القضائية بالمجان، والدولة لا تتحمل مسؤوليتها. الدولة لأنه هذاك المتهم أو هذاك المواطن الفقير هو من دافع الضرائب، يدفع الضرائب إما بصفة مباشرة أو بصفة غير مباشرة في المواد الغذائية والزيادة في المواد الأساسية، الزيادة في الماء، الزيادة في الكهرباء، الزيادة إلى آخره. ففي المقابل الدولة ينبغي أن توفر له التطبيق، أن توفر له التعليم، كذلك ينبغي أن توفر له حقه في اللجوء إلى العدالة. مسألة أخرى ما يسمى بقضاء القرب، وهو توهين للمواطنين ما يسمى بقضاء القرب، وهو قضاء يمت في القيمة، ما يسمى الاختصاص القيمي، بمعنى على أنه يعفى من المحامي ويعفى من أداء الرسوم القضائية القضايا التي لا تتعدى 10,000 درهم. ماذا المعنى؟ بمعنى على أن المواطن البسيط الذي يتقاضى على مبلغ 10,000 درهم يكون معفي من الرسوم القضائية ويكون معفي من المحامي. هذه مغالطة أخرى، ليس المواطن البسيط هو الذي يعفى، والملفات موجودة أمام المحاكم الإحصائيات. الذي يعفى هي الشركات الاحتكارية، تعفى أمانديس، تعفى اتصالات المغرب، لأن هي اللي عندها الفواتير صغيرة، وبالتالي هناك خسارة كبرى للدولة فيما يخص المصاريف القضائية، وهناك كذلك عدم توسيع مجال المحامي. نحن مستعدين على أننا نترافع في إطار المساعدة القضائية، في إطار الاختصاص القيمي وإعفاء المواطن من أداء الرسوم القضائية للمواطن، ولكن بالنسبة للشركات الاحتكارية الكبرى لا بد أن تؤدي الرسوم القضائية كما تؤديها تلك المرأة المطلقة، كما يؤديها ذلك المواطن البسيط، كما يؤديها ذلك المواطن الفقير، كما يؤديها كذلك المواطن الغني.
إذا قضاء القرض في الحقيقة جاء لخدمة الشركات الاحتكارية وليس لخدمة المواطن. هذه باختصار بعض الملاحظات، باختصار جدا. أما إذا أتينا أن نتكلم على الميثاق بصفة عامة، فالميثاق وضع في مصنع معين من طرف جهة معينة لها مصلحة أن يبقى المغرب وأن تبقى العدالة في المغرب على ما هي عليه، إن لم نقل أنها ضربة للمكتسبات التي ناضل من أجلها الشعب المغربي وناضل كذلك من أجلها المحامون المغاربة.